لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا.